السلام عليكم. اليوم غنتكلم لكم على واحد ليكزامان دو باساج بالنسبه للفيليير ديال تي اسميه نيفو تكنيسيان سبيسياليزي. غنشوفوا الكايت شارت اللي تعطانا في الالكتريسيتي. قالك ان ماشين كومبورت دو موتور اسynchron triphasé M1 M2 ayant les mêmes caractéristiques. Les moteurs M1 M2 sont protégés respectivement par les relais thermiques. واحد الماكينه فيها جوج ديال الماطر عندهم نفس الخصائص، وهاد الجوج ديال الماطر مبروتيجينا respectivement par les relais thermiques F1 F2. نشوفوا le fonctionnement. Donc l'appui sur le bouton poussoir marche permet le démarrage en même temps des deux moteurs. L'appui sur le bouton arrêt provoque l'arrêt du M1. Après un t égal à 10 secondes, on a l'arrêt du moteur M2. نشوفوا le fonctionnement. قال لي غادي نبركوا la bouton marche غادي يخدموا لنا لو موتور M1 M2 en même temps. مي ملي غادي نبركوا على لو بوطون اغي غادي يسكت لنا M1 ومن بعد 10 سكوند غادي يسكت لنا M2. غنشوفوا لا بروتيكسيون. قالك سي اون ا ان سيرشارج سيغ لان دي موتور لوتر كونتيني سون فونكسيونمون. الا كان واحد السيرشارج على واحد الموتور الاخر غادي يكمل الخدمه ديالو. غنشوفوا لا سينياليزاسيون. قالك H1 لونغ دو سينياليزاسيون مارش موتور M1, H2 لونغ دو سينياليزاسيون مارش موتور M2, H3 لونغ دو سينياليزاسيون دي فو تيرميك M1 و M2. قالك نشوفوا لي كيسيون اللي عاطين. دوني لي برينسيبو إليمون دان موتور اسynchron. لي برينسيبو إليمون دان موتور اسynchron هو لو ستاتور مع الروتور، وتعطي لي كومبوزون اللي كاينين في الروتور ولي كومبوزون اللي كاينين في الستاتور. وبارفوا تقدر تقول لي تاع البلاك سينياليتيك، بلا كاربون، لي فلاس، كاع لي كومبوزون اللي تتكون منها لو موتور اسynchron. قال لي décrire la variation du courant du couple au moment du démarrage. قلنا في الديماراج ديريكت لو موتور تي ابسوربي من 4 حتى 8 سون كورون نومينال. ديتيرميني لو كوبلاج دي موتور. عطينا الغيزو داليمونطاسيون 380 فولت اونتر دو فاز، وعطينا في البلاك سينياليتيك 220 بالنسبه لواحد البوبين وحده و 380 بالنسبه لجوج ديال لي بوبين. دونك عطينا في الريزو 380. دونك غادي نديرو الكوبلاج اطوال، حيث اطوال تيكونوا جوج ديال لي بوبين ما بين فاز و فاز. العكس تريونغل كتكون ان سول بوبين اونتر دو فاز. دونك الكوبلاج هو اطوال. دونك غادي نمشيو دابا باش نديرو لا شيما ديالنا. من بعد ما جاوبنا على لي دو كيسيون تيوريك، جا الكيسيون الثالث وطالبين منا باش نديرو لا رياليزاسيون ديال الشيما الكتريك. هاد الشيما الكتريك ديالنا تتكون من 3 شوز: السيركوي دو بويسونس، لا سيركوي دو كوموند et le schéma de signalisation. Pour faire un démarrage correct, il faut respecter 4 fonctions. أول fonction هي ليزونمون، وهادشي هو اللي كيديرو لنا لو سيكسيونور. ثاني fonction هي لا بروتيكسيون كونتر لي كورت سيركوي، وهادشي هما اللي كيديرو لنا لو فيزيبل AM. وثالث فونكسيون هي الكوموند، وهادشي هما اللي كيديروا لنا لو كونتاكتور. ورابع فونكسيون هي لا بروتيكسيون كونتر لي سيرشارج، وهادشي هو اللي كيديروا لنا لي رولي تيرميك. باش نتحولوا من السيركوي دو بويسونس سيركوي دو كوموند غادي خصنا واحد ترانسفورماتور. علاش؟ باش نحول الترانسفورماتور غادي نليو مع واحد الفاز مع نوتر باش نتحولوا من واحد لو طونسيون اللي كبير بزاف لواحد الطونسيون ديال 24 فولت، حيت السيركوي دو كوموند مع السيركوي دو سينياليزاسيون تنخدموا ب 24 فولت. دونك غادي نجيو نشوفوا لا فونكسيونمون. قلنا لابوي سير بوطون بوسوار S0 تيخدم لنا M1 مع M2 en même temps. لابوي سير بوطون بوسوار A تيسكت لنا لو موتور M1 سيميلطانيمون، بوي 10 سكوند عاد من بعد 10 سكوند كيسكت لنا KM2. دونك غادي نديرو لا سيميلاسيون ديال هاد لي سي اللي درت في هاد البروغرام، وغادي نشوفو واش هادشي اللي درت واش صحيح ولا لا. دونك غادي نديرو لا سيميلاسيون. غادي نشوفو اول حاجه غادي نديرو لا فيرميتير ديال سيكسيونور 1 مع لا سيكسيونور كي 2. وي غادي نديرو نكليكيو على لا بوطون مارش S0. كما كتلاحظوا خدمنا لو موتور M1 مع M2 en même temps. غادي نكليكيو لا بوطون على لا بوطون اري.
كما كتلاحظوا ام ان سكتنا سيميلطانيمون و ام 3 من بعد دي سكون عاد باش تسكت. غنديرو لا مارش، نديرو مثلا طاح لنا واحد الموتور استيغشارج، غنكليكيو كما كتلاحظوا ام ان سكت و ام 3 كمل لا فونكسيونمون ديالو. دونك احترمنا الكايت شارج ودرنا واحد لا رياليزاسيون اللي صحيحه، وكنتمنى نكون فتكم في هاد السي جي. و اي كيستيون محتاجين ولا اي حاجه يو ويلكم. من بعد ما جاوبنا لا لي دو كيستيون